السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم تكنيك بالعربي. كأس العرب 2026 لغاية الآن ما هو بطولة، ومختبر جنون، والمجموعة اللي فيها فلسطين وسوريا هاي غابة، هاي مش مجموعة اللي بدخلها مفترس أو فريسة. إذا بدك الحق، أقوى تصريح في البطولة كلها ما إجا من نجم ولا مدرب عالمي، إجا من مدرب فلسطين. التصريح هو اللي بيلعب على فرصتين بيخسرهم. هاي الجملة هي رصاصة وانطلقت مباشرة على رأس كل منتخب داخل المجموعة. كل منتخب بشوفها وبحسب لها حساب. المجموعة قبل المباراة: فلسطين 4 نقاط، سوريا 4 نقاط، تونس نقطة، وقطر نقطة. يعني بصراحة في منتخبين بيلعبوا البطولة، وفي منتخبين بدوروا على مخرج طوارئ. فلسطين وسوريا رافعين لحالهم 8 نقاط، تونس وقطر يا دوب مجمعين نقطتين. هاي نقطة والله تناقض كبير، لأنه تونس وقطر هم اللي كانوا مرشحين عن هاي المجموعة. الآن مين الكبير في المجموعة؟ اللي عنده اسم ولا اللي عنده عقل وروح؟ واضح اللي عنده اسم راح يرجع للفندق، واللي عنده عقل وروح راح يسيطر على المجموعة. هو فعليا مسيطر على المجموعة. راح نبلش مع المنتخب السوري. منتخب سوريا داخل على المباراة وكأنها جريمة حرب، مش 90 دقيقة. ما عندهم نجوم بأوروبا، ما عندهم دعم إعلامي، ما عندهم تحليلات نايمة في الاستوديوهات، بس عندهم إشي واحد: شهوة الفوز. شهوة مزعجة، متعبة، مرعبة. سوريا كسرت تونس، ومش تكسير عادي. سوريا ليش جايين أصلا؟ سوريا لعبت بواقعية حتى ترفع الضغط. سوريا فريق ذكي، منظم، عدواني. فريق لما يقرر يكتمك بيكتمك. سوريا لعبت البطولة لأنها فريق عطشان من عشرات السنين، والمنتخب السوري بده بطولة حتى يظهر فيها ويرجع مستوى السابق وأعلى كمان. جماعة الخير، على الطرف الآخر المنتخب الفلسطيني فريق مش طبيعي. مدربهم مش طالع يحكي نتأهلوا بس، لا، هذا الرجل طالع بيقول بدنا نفوز. والمسألة مش موضوع نقاط، المسألة موضوع هوية. فلسطين لعبت ضد قطر كانها بتلعب نهائي كأس آسيا، لعبت ضد تونس كانها بدها تنظف التاريخ، واليوم بدها تكمل تصفية حسابات المجموعة. هذا مش منتخب عابر، هذا منتخب فاهم دوره، منتخب كله طاقة، كله ثقة، كله شراسة. خلينا نحكيها بالعامية: فلسطين داخل المباراة اليوم مش تلعب، داخلة لتورط سوريا. اخوان، واللي بضحك في هاي المجموعة انه الفريقين بيلعبوا بنفس الستايل 100%. دفاع شرس، مرتدات قاتلة، ضغط متواصل، لاعبين جاهزين يموتوا على الطابة. بس في فرق صغير بينهم. فلسطين تفكيرها بدنا نفوز، بدنا نربح ونخلص. سوريا بتفكر إذا ما فزنا ما بدنا نخسر، واللي بيلعب ما يخسر ممكن يخسر. المدرب الفلسطيني قالها قبل المباراة، وكأنه بيحكي مباشرة للمنتخب السوري: إذا داخل على المباراة تحافظ على النقطة راح تنذبح. المجموعة مجنونة بس مخجلة لبعض المنتخبات. خلينا أكون صريح وواضح وقاسي: تونس وقطر لازم يعتذروا لجماهيرهم، مش لأنهم خسروا، لا، لأنهم عايشين على الاسم. اليوم فلسطين وسوريا داخلين على لقب ملك الغابة، مش مباراة، مش منافسة، هاي مواجهة لانتزاع السيادة. اليوم مش بس راح يتأهل فائز، راح يحكم المجموعة، راح يبعث رسالة لباقي العرب: احموا أسماءكم براحتكم. بس هون في مجموعة الرجلين. الآن الخلاصة والخاتمة: فلسطين فريق داخل ليوكل ولا راح يشبع. سوريا فريق داخل ليقاتل حتى آخر نفس. تونس وقطر لحد الآن موجودين بالسجل فقط. المجموعة صارت صراع بقاء مش بطولة، وكل هذا بلش من تصريح واحد اللي بيلعب على فرصتين بيخسرهم من مدرب المنتخب الفلسطيني.